الفرزية بالمرفق الأيمن والساعد الأيمن. احنا كنا بمنطقة خشام، وقامت قوات قسد المدعومة من داعش ومن أمريكا بالهجوم علينا، وقمنا بالتصدي لها. ضربنا الطيران الأمريكي وطيران التحالف، وبنقول لهم نحن ما راح نسكت وراح نضل نتصدى لهم، وراح نضل حتى نحرر آخر شبر من سوريا. سوريا بلدنا، ما هي لكم. الله محيي الجيش العربي السوري. كنا في منطقة الطابية، كم تسلل من قوات قسد مع طيران التحالف تمهيد لإلهم، بس الحمد لله نحن تصدر لإلهم كان حلو، وكان شباب جاهز لأي عملية. نحن دائما جاهزون للمعارك، نحن بأرض الميدان. إن شاء الله تحرير سوريا بالكامل، كان من الكراد، كان من قوات قسد، كان من قوات الأمريكية، نحن جاهزون لأي معركة، كان بحماة ولا كان بحلب ولا كان بدير الزور، أي بقعة سورية نحن جاهزا لتحريرها. ايه صار عندنا شهداء وجرحى، بس ان شاء الله دمهم ما بيروح هيك، ان شاء الله راح ناخذ بدال تار تارين ان شاء الله.